تشابه عقائد الشيعة بعقائد النصارى. يزعم النصارى أن المسيح عياذا بالله حينما صلب على الصليب كما يزعمون بكت عليه السماوات والأرض، جميع المخلوقات بكت على المسيح. ويزعم الشيعة أن جميع المخلوقات قد بكت على الحسين عند مقتله. ليس هذا فحسب، وزاد الشيعة على النصارى أن اللوح والقلم والعرش والكرسي قد بكوا على الحسين، بل أن أهل الجنة بكوا على الحسين، كانوا عاملين في الجنة عزاء، وهذا العزاء الحور العين قامت تلطم على الحسين، تلطم أي تلطم على وجهها على الحسين، حتى الحور العين لطمت على الحسين في المعتقد الشيعي. الحسين لا تعجبهم، مو فد شيء، السماء تبكي على الحسين، مو فد شيء، الأرض تبكي، القمر يبكي، السماوات، العرش، الكرسي، اللوح، القلم. انتم سامعين الجنة بيها بكي بعمركم، سامعين الجنة بيها بكي بعمركم. الجنة مكان فرح في الزيارة الشريفة، ولطمت عليك الحور العين. يعني الجنة يوم العاشر صار لطم، جوقات مال لطم. هاي زيارة الناحية، ولطمت عليك الحور العين، الحور قام تلطم يوم العاشر. يا عقلاء الشيعة، هل الجنة بها لطم؟ هل الجنة بها بكاء ونحيب؟ هل الحور العين تبكي؟ هل أهل الجنة يبكون؟ هذا يكذبه القرآن الكريم. قال تعالى: الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، قول أهل الجنة. فهل نصدق القرآن الكريم أم نصدق علماء الشيعة الكذبة؟ عمائم مزيفة.